حامل القرآن قد خصك الرحمن من مأرز الإيمان ومهاجر النبي العدنان عليه أفضل الصلاة والسلام أبعث لكم التحية معاشر أهل القرآن في مدينة خليل الرحمن. 3 رسائل بإذن الله مختصرة قصيرة، فحياكم الله. رسالتي الأولى إليك يا شبل الإيمان وحافظ القرآن، لقد ظفرت ورب اللوح والقلم. حافظ القرآن يهتم بالعبادة والعلم والدعوة والخير. امشي على بركة الله، وفقك الله إلى أن يقال لك بإذن الله اقرأ وارتقي، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. رسالتي الثانية لكل من دعم وساهم وشارك في إخراج هؤلاء الحفاظ. لا تنسى حديث النبي العدنان حين قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وأبشر بالخير العميم والفضل العظيم من ربنا الكريم سبحانه. رسالتي الثالثة أوجهها إلى كل من حضر هذه الفعالية العظيمة المباركة، وإلى كل من يسمعني، أن نتعاهد هذا القرآن، نتمسك به ليرتقي بنا إلى أعالي الجنان، ولا نكون ممن هجر كلام الله وقال فيهم الرسول: وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وجزى الله كل فاعل خير ما جزى الأبرار من اعطياتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا حامل